وبركاته. أعزائي الطلاب والطالبات، نستكمل معا المواضيع الخاصة بمقرر المبادئ المحاسبية. ولكي نبدأ محاضرة اليوم، نبدأ أولا بتذكير نهاية المحاضرة السابقة. في المحاضرة السابقة اتفقنا إن نقطة البداية لتسجيل العمليات والأحداث التي تمت داخل الشركة هي تحليل كل عملية من هذه العمليات إلى طرفين. وشرحنا في المحاضرة السابقة كيفية تحديد الطرفين. اليوم نستكمل معا كيفية قيام المحاسب في الحياة العملية بتسجيل هذه الأطراف في دفاتر الشركة، وبالتالي يحصل في نهاية الفترة المالية بتاع الشركة اللي هي بالتحديد نهاية الفترة اللي بتقوم فيها الشركة بإعداد الميزانية وقائمة الدخل وقائمة التغير في حقوق الملكية. وبالتالي هنتناول جزئين في هذه المحاضرة. الجزء الأول مفهوم الحسابات وعلاقتها بمعادلة الميزانية أو المعادلة المحاسبية. الجزء الثاني أو المحور الثاني في المحاضرة شرح معنى المدين والدائن في المحاسبة وطبيعة أرصدة الحسابات باستخدام قاعدة في المحاسبة يطلق عليها قاعدة القيد المزدوج. كلنا يا شباب اتفقنا ان عمل المحاسب يؤسس على أي يعتمد على المعادلة المحاسبية اللي بتقول الأصول تساوي الالتزامات أو الديون التي على الشركة زائد رأس المال أو حقوق الملكية. ما هو الحساب في المحاسبة؟ ما هو الحساب في المحاسبة؟ اتكلمنا في المحاضرات السابقة على أن الأصول هي ممتلكات الشركة، وأعطينا أمثلة. فقلنا مثلا الأصول
مثل النقدية. الأصول مثل المباني. الأصول مثل الأساس. الأصول مثل الآلات والمعدات. إيه اللي بيحدث في الحالة العملية؟ الشركة بيكون لديها دفتر لكل أصل من أصول الشركة، وبالتالي يكون هناك دفتر اسمه دفتر النقدية، دفتر آخر اسمه دفتر المباني، دفتر ثالث اسمه دفتر الآلات، دفتر رابع اسمه دفتر الأساس أو الأراضي. إذا كل أصل من أصول الشركة هيكون في الحياة العملية في صورة دفتر. هذا الدفتر يطلق عليه في المحاسبة لفظ الحساب. طب إيه الهدف يا شباب من إننا بيكون لدينا دفتر أو حساب للنقدية، وحساب آخر للمباني، وحساب آخر للآلات، وحساب آخر للأساس، مع إننا نتكلم عن شيء واحد وهي الأصول أو ممتلكات الشركة؟ مع إننا نتكلم عن شيء واحد هي الأصول أو ممتلكات الشركة. إيه الهدف من إن إحنا في الحياة العملية أي شركة يكون لديها دفتر أو حساب يطلق عليه حساب النقدية؟ عشان نسجل في الدفتر ده كل ما يخص بالنقدية. بمعنى لو أنا قلت لك الشركة باعت بضاعة واستلمت المبلغ في الحال، والمبلغ كان قيمته 1000 ريال، في هذه الحالة نقدية الشركة تزيد ب 1000 ريال ولا تنقص ب 1000 ريال؟ اكتبوا لي على الشات. أول مثال تاني، شركة باعت بضاعة ب 1000 ريال وحصلت المبلغ نقدا. في هذه الحالة النقدية لدى الشركة زادت ب 1000 ريال ولا نقصت ب 1000 ريال؟ اكتبوا لي بس زادت ولا نقصت. فين الشباب بيشتغل معايا على الشات؟ زادت ب 1000 ريال. أنا ما طلبتش البضاعة، أنا قلت الشركة باعت بضاعة ب 1000 ريال وقبضت المبلغ نقدا. يبقى في هذه الحالة النقدية اللي لدى الشركة اللي باعت زادت ولا نقصت؟ زادت ب 1000 ريال. الله يفتح عليك. طب في نفس اليوم الشركة سددت مصروف الكهرباء الخاص بيه اللي هي فاتورة الكهرباء بمقدار 200 ريال نقدا. يبقى النقدية لدى الشركة نقصت ب 200 ولا زادت؟ الله يفتح عليك، نقصت ب 200. يبقى أنا لما أقول لك بقى رصيد النقدية بعد العمليتين دول كام؟ هتقول لي النقدية زادت ب 1000 ريال، حج البضاعة اللي اتباعت، وفي نفس الوقت نقصت ب 800. يبقى رصيد النقدية الله يفتح عليك كده ب 800 ريال.
ده الهدف من الحساب النقدية. أسجل بداخله النقدية الداخلة للشركة والنقدية اللي خارجة من الشركة، عشان في أي لحظة نقدر نحدد رصيد النقدية اللي في البنك عند الشركة بكام، رصيد النقدية اللي في خزنة الشركة بكام، وهكذا. طب الأراضي نفس الشيء، بيكون هناك دفتر أو حساب اسمه حساب الأراضي. طب إيه الهدف منه؟ أحصر أو أعرف رصيد الأراضي المملوكة للشركة وقيمتها. فلو الشركة عندها قطعة أرض شارياها من العام السابق ب100,000 ريال، واشترت الآن قطعة أرض إضافية ب300,000 ريال، يبقى عشان أعرف رصيد الأراضي بكام اللي هو 400,000 ريال، أفتح دفتر النقدية، أفتح دفتر الأراضي وانظر بداخله على الرصيد، فهلاقي رصيد الأراضي أصبح 400,000 ريال. إذا كل حساب أو كل نوع من أنواع الأصول في الحياة العملية له حساب. فلو أنت إن شاء الله توظفت في أي شركة، ممكن تبقى أنت ماسك دفتر النقدية، تبقى أنت في هذه الحالة بتسجل في حساب اسمه حساب النقدية. زميل آخر ماسك حساب البضاعة، يبقى هو بيسجل في دفتر أو حساب اسمه حساب البضاعة. زميل ثالث ماسك حسابات العملاء اللي بتتعامل مع الشركة، يبقى بيسجل حسابات العملاء. طب الالتزامات نفس الشيء، كل التزام أو دين على الشركة، كل التزام أو دين على الشركة نخصص له دفتر. يعني اللي احنا أخذناه إلى الآن عند نوعين من الالتزامات أو الديون حق الشركة. يا إما الشركة بتاخد قرض من البنك، فهيبقى الالتزام في الحالة دي القرض، لأنه دين هيستبدل في المستقبل. إذا لابد أن يكون لدى الشركة دفتر لتسجيل هذا القرض اللي هو الحساب. النوع الثاني من الالتزامات الموردين، اللي هم الشركات اللي بنشتري منهم البضاعة اللي هنتاجر فيها، أو الدائنون، الشركات اللي احنا اشترينا منها، مثلا سيارة على الحساب عليا دين لهم، هنفتح برضه حساب لدى الشركة اسمه حساب القروض، وحساب آخر حساب النقدية أو الموردين. طب حقوق الملكية، في المبادئ لديك حساب واحد فقط، وهو حساب رأس المال. إذا لما أقول لحضرتك عاوزين نعرف كلمة حساب في المحاسبة معناها إيه؟ هو دفتر يتم التسجيل بداخله، ولكن ليس دفتر وحيد، ولكن مجموعة من الدفاتر يطلق عليها حسابات الشركة. طب هذه الحسابات يتم تصميمها ازاي؟ لو الشركة لديها 10 أنواع أصول، لابد أن يكون لديها 10 حسابات لهذه الأنواع. بمعنى لو الشركة لديها مثلا ثلاث أصول فقط، النقدية والأراضي والمباني، إذا لابد أن يكون لدى الشركة حساب للنقدية، وحساب للبنك، حساب للأراضي، وحساب للمباني. طب إذا كان لدى الشركة التزام واحد فقط، وهو
قرض واخداه من البنك، لابد أن يكون لديها حساب اسمه حساب القرض. يبقى كم حساب الأصول؟ 3. وكم حساب الالتزامات؟ 1. يبقى إلى الآن لما أقول لك حسابات الشركة هم كم حساب؟ تقول لي 4. 3 تبع الأصول، وواحد فقط تابع للالتزامات. ونضيف عليهم كمان حساب رأس المال، يبقى حسابات الشركة كده 5 حسابات. طب يا دكتور، هي الحسابات دي ثابتة من شركة إلى أخرى؟ لا، متوقفة على حجم عمليات الشركة. يعني لما نتكلم مثلا على شركة زي المراعي، لديها أصول كتيرة، لديها التزامات كتيرة كأنواع، يعني لديها أنواع كتير من الأصول، أنواع كتيرة من الالتزامات. لا نقارن حساباتها بحساب محل زي التموينيات. ليه؟ محل التموينيات عملياته محدودة، فأنواع أصوله محدودة، أنواع التزامات محدودة. طيب السؤال الثاني، هل أنا في المحاسبة بفتح حساب؟ شفت بقى، أنا هبتدي أنطق لغة المحاسبة. أفتح حساب يعني أخصص حساب، أخصص دفتر، أفتح حساب لكل أصل من الأصول، وأفتح حساب لكل التزامات الشركة، وأفتح حساب لرأس المال فقط؟ لا. ليه؟ هناك إيرادات للشركة، وهناك مصروفات للشركة. هل الإيرادات أصل؟ لا. هل إيرادات التزام؟ لا. هل إيرادات هي رأس المال؟ لا. أنا بقول يساوي في المعنى. اللي كتب لي حقوق الملكية والمصروفات والإيرادات، أنا بقول يساوي في المعنى. هل لما أقول إن أنا أتعابي في عملية جراحية 100 ريال، أقول على 100 ريال أصل ولا التزام ولا رأس مال؟ ولا واحدة من الثلاثة. أما أنا أقول عليهم إيه؟ الأتعاب. طب لما أدفع مصروف الإيجار ب 5000 ريال، مصروف الإيجار لا يندرج أسفل الأصول، يعني مش نوع من أنواع الأصول ولا نوع من أنواع الالتزامات. اللي كتب التزام ما يتلخبطش، الالتزام دي عليها مستقبلي، ولا نوع من أنواع رأس المال. أمال يا دكتور أنت في المعادلة المحاسبية كنت عامل عمود ليه؟ للأتعاب، وعمود آخر لرأس المال. هذه عملية رياضية زي الحساب بتاع المتوسطة أو بتاع الثانوية أو بتاع الابتدائية، ولكن احنا بننتقل الآن للحياة العملية. نقول الشركة لما تسجل عملياتها تسجلها في إيه؟ مش هتسجلها في ورقة، هتسجلها في دفتر. إذا هناك دفتر لكل أنواع من أنواع الإيرادات، هناك دفتر لكل نوع من أنواع المصروفات. زي ما اتفقنا بقى، كلمة دفتر يعني حساب. يبقى لما أقول لك أنواع حسابات الشركة إيه؟ تقول لي حسابات تنتمي إلى الأصول، يعني حسابات بتعتبر أصول للشركة، زي حساب النقدية، حساب الأراضي. دي مجموعة. المجموعة الثانية حسابات الالتزامات، اللي هي الحسابات الخاصة بالديون المستقبلية على الشركة اللي هتدفعها في المستقبل، زي حساب القرض، زي حساب الدائنين. المجموعة الثالثة حساب رأس المال. المجموعة الرابعة حسابات الموردين. المجموعة الرابعة، معلش لا تأخذوني، المجموعة الرابعة حسابات الإيرادات. المجموعة الخامسة
حسابات المصروفات. سؤال مهم عاوزك تخلي بالك منه. هل يجوز في المحاسبة يبقى لدي حساب واحد فقط أسميه حساب إجمالي المصروفات؟ لا، ما ينفعش. أمال إيه؟ لازم أسمي الحساب باسم مصروف. يعني أقول حساب مصروف الإيجار، حساب مصروف التأمين، حساب مصروف الإنارة، حساب مصروف الرواتب، حساب مصروف الإعلان. لا نستطيع في المحاسبة إن احنا نقول حساب المصروفات ونسكت، ما ينفعش. طب الإيرادات نفس الشيء. هتقولي طب الإيرادات زي إيه؟ شركة زي شركة الاتصالات السعودية، إيرادها عبارة عن إيه؟ يا إما اشتراكات نت، يا إما اشتراكات للاتصال بالجوال. يبقى عندها كم نوع من أنواع الإيرادات؟ 2. يبقى حساب نسجل فيه الإيرادات اللي بيدفعها العملة مقابل اشتراكات النت، وحساب آخر نسجل فيه الإيرادات اللي بتدفعها العملاء لشركة الاتصالات مقابل المكالمات الهاتفية. وبالتالي ما ينفعش في المحاسبة إن احنا نقول لدينا حساب واحد فقط اسمه حساب المصروفات، ولا حساب واحد فقط اسمه حساب الإيرادات. طيب اعطينا مثال يا دكتور على شكل الحساب زي ما هو امامك كده. الحساب واخد حرف تي، الحساب واخد حرف تي، واعلاه بنكتب اسمه. فهنا انا مفترض ان انا بوري لك شكل حساب النقديه، فكاتب لك اعلى حرف التي حساب النقديه. طب ده شكل الحساب، بنسجل جواه ازاي؟ يعني ايه اللي هسجله في الجهه اليمنى وايه اللي هسجله في الجهه اليسرى؟ انا كتبت على المنتدى اليوم الخاص بالمقرر، المنتدى العام او منتدى الاسئله والمناقشه، ان اي يوتيوب مش بصوتي لا تعتمد عليه. اي يوتيوب مش بصوتي لا تعتمد عليه. خلي بالك انا اللي هحط الاختبار وانا اللي هصحح، فانت ملزم بالمصطلحات اللي انا بقولها عشان تعرف تقرا السؤال في الاختبار وتعرف تجاوب. طيب لو انا قلت لك تعالى ناخد مثال ازاي نسجل، ازاي نسجل. انا اعطيتك مثال في السابق، قلت لك ايه؟ قامت شركة الهدى بشراء ارض بمبلغ 20,000 ريال وسددوا المبلغ نقدا. الشباب بقى اللي متابع لي من اول المحاضرات يجاوب على اللي هقوله فقط. فين طرفي العملية؟ اكتب لي مثلا اراضي ومباني، اكتب لي اراضي ونقديه، اكتب لي اراضي وموردين. انا عاوز طرفين العملية بس.
احنا قلنا بنحدد طرفين العمليه ازاي؟ وانا بقرا العمليه في السؤال اختار من داخلها اي اسامي يصلح انها تبقى اصل او التزام او راس مال. الله يفتح عليكم. طرفي العمليه هم الاراضي والنقديه. اللي كتب اصل اجابته غلط. طرفي العمليه هم الاراضي والنقديه. يكفي بقى. عاوز اسال سؤال كمان. اذا انت قلت لي وكلامك صح ان الطرفين هم الاراضي والنقديه، السؤال مين في الطرفين زاد ومين نقص؟ اكتب لي النقديه نقصت، الاراضي زادت. الله يفتح عليكم. الاراضي زادت ب 20,000 ريال والنقديه لدى الشركه نقصت ب 20,000 ريال. يبقى انا سويت كم خطوه يا شباب دلوقتي؟ خطوتين. سالتك السؤال الاول مين طرفي العمليه؟ جاوبت قلت لي الطرفين الاراضي والنقديه. قلت لك مين اللي زاد ومين اللي نقص؟ قلت لي الاراضي زادت والنقديه نقصت. كلام صح. الله يفتح عليكم جميعا. احنا بقى متفقين من قبل كده في المحاضرات السابقه ان كل عمليه لها طرفين ومتساويين في القيمه. بمعنى لو قلت لحضرتك سلفني اقرضني 100 ريال، يبقى النقديه اللي في جيبك نقصت ب 100 والنقديه اللي في جيبي زادت ب 100. لو قلت لحضرتك هبيع لك سياره ب 100,000 ريال، يبقى النقديه اللي في جيبك نقصت ب 100,000 ريال وممتلكاتك الجديده اللي هي السياره زادت ب 100,000 ريال. نعيد بقى تاني عشان في سؤال كذا اساله. الطرفين يا شباب الاراضي والنقديه. انتوا قلتوا لي ان الاراضي زادت والنقديه نقصت. السؤال الثالث بقى، يبقى لما اقول لك الاراضي زادت بكام تقول لي ب 20,000 ريال. طب النقديه زادت بكام؟ هتقول لي النقديه نقصت بكام؟ هتقول لي ب 20,000 ريال. صح يا شباب؟ يبقى الاراضي زادت ب 20 والنقديه نقصت ب 20,000 ريال. الى هذه اللحظه في المحاضره السابقه. صح يا شباب؟ طيب بنزود عليها ايه؟ اكتب بقى عندك، يا ريت كده تكتبها في ورقه جنبك جارك. الزياده في اي اصل. الزياده في اي اصل تعتبر طرف مدين. وهقول لك يعني ايه طرف مدين دلوقتي. بين قوسين والعكس صحيح وما تحفظش العكس. طب العكس اللي هو ايه؟ ان اي اصل لو نقص يبقى دائم. اللي بيكتب ما يستعجلش في الكتابه لو سمحت. طب انت جبت الكلام ده منين يا دكتور؟ ادي معادله المحاسبه يا شباب. المعادله بتقول ايه؟ الاصول تساوي الالتزامات زائد حق الملكيه. فاللي ابتكر المحاسبه وهو واحد ايطالي بالمناسبه
أعطى كل الأصول رمز أو علامة مدين، والالتزامات وحقوق الملكية رمز أو علامة دائن. هتقول لي إيه برضه الرمزين المدين والدائن؟ زي الموجب والسالب في الحساب. الموجب بتستخدمه عشان تجمع، والسالب بتستخدمه عشان تطرح. الإشارتين دول الموجب والسالب اخترعهم الرياضيين لاجل العمليات الحسابية الخاصة بالرياضة. في المحاسبة عندنا بقى بدلا من الموجب والسالب عندنا المدين والدائن. طب ليه بقول لك لو الأصل زاد يبقى مدين؟ لأن هيبقى في مكانه في المعادلة. أنا ما قلتش كده برضه. اللي بيقول الزيادة مدين أنا ما قلتش كده. عشان كده بقول لكم أنا مش مسؤول عن اليوتيوب في أي مكان. أنا قلت إيه؟ لو أي أصل زاد هيبقى مدين، ولو أي أصل نقص يبقى دائن. احفظ العبارة كاملة. لو أي أصل زاد يبقى مدين، لو أي أصل نقص يبقى دائن. تعالى بقى نرجع لقصتنا اللي كنا بنسجلها. احنا قلنا الطرفين الأراضي والمباني، الأراضي والنقدية. وقلنا الأراضي زادت ب 20,000 والنقدية نقصت ب 20,000. السؤال بقى الثالث والأخير اللي خلفه: من هو الطرف المدين ومن هو الطرف الدائن؟ أمسك بقى الموضوع من الأول كده. الأراضي أصل وزادت تبقى مدينة. النقدية أصل ونقصت تبقى داينة. إذا المدين والدائن لا نحدده مقدار النقص والزيادة فقط، لازم أحدده باسم الحساب اللي نقص واسم الحساب اللي زاد. يبقى لو الحساب أحد أنواع الأصول وزاد يبقى مدين، ولو الحساب أحد أنواع الأصول ونقص يبقى دائن. طب بنسجلهم إزاي بقى في الدفتر؟ بنروح على دفتر أو حساب النقدية، الجهة اليسرى نسجل فيها الطرف الدائن ب 20,000، والجهة اليمنى في حساب الأراضي نسجل فيها الطرف المدين ب 20,000. إذا الحساب اللي هو زي حساب النقدية، الطرف الأيمن بنسجل فيه المدين، والطرف الأيسر نسجل فيه الدائن. لما نيجي العملية بقى كنا شغالين فيها سجلت ال 20,000 في الجانب الدائن ليه؟ لأن أنا قررت حساب النقدية دائن. طب وسجلت في الأراضي ال 20,000 في الطرف المدين ليه؟ لأني الأراضي نقصت. طب تعالى نتذكر المثال اللي خدناه قبل كده. لما أنا قلت لك كونا شركة برأس مال 10,000 ريال ودعت نقدا بخزينة الشركة. قلنا الطرفين النقدية ورأس المال. نكمل بقى السؤال اللي وراه. النقدية أصل وزاد يكون مدين ب 10,000. طب رأس المال والالتزامات عكس الأصول، يبقى أنا أحفظ واحدة وأقول الثانية عكسها.
رأس المال لما يزيد هيبقى عكس الأصول، هيبقى دائم ب 10000. العملية الثانية لما قلنا شراء أساس مكتبي على الحساب مبلغ 20000 ريال، قلنا الطرفين أدوات أو معدات مكتبية والموردين. المعدات المكتبية أصل وزاد ب 20000 ريال يبقى مدين. الموردين التزام وزاد ب 20000 ريال يبقى دائم. كان في عندنا عملية قبل كده بيقول لي أداء خدمات للعملاء بمبلغ 30000 ريال تم تحصيلها نقدا. فاحنا قلنا الطرفين النقدية وإيرادات الخدمات. والنقدية أصل لما يزيد يبقى مدين، وإيراد الخدمات زي الالتزامات هيبقى دائم. سداد مصروف إيجار نقدا ب 10000 ريال، هيبقى الطرفين مصروف الإيجار والنقدية. خلي بالك أنا قلت لك اكتب قاعدة عندك هي إيه؟ كل أصل يزيد يبقى مدين، ولما ينقص يكون دائم. القاعدة الثانية كل أتعاب دائمة بدون تفكير، وكل مصروف مدين بدون تفكير. يعني لما أقول الطرفين مصروف الإيجار والنقدية ما تفكرش، تقول مصروف يبقى مدين. طب النقدية نقصت وهي أحد حسابات الأصول هتكون هي الطرف الدائم. القاعدة تاني كل إيراد اللي هي الأتعاب دائما وكل المصروفات دائما مدينة. يبقى لما يجي يقول لي سداد مصروف إيجار ب 10000 ريال نقدا، أقول الطرفين مصروف الإيجار والنقدية. مصروف الإيجار هيكون هو الطرف المدين، والنقدية أحد حسابات الأصول هتكون هي الطرف الدائم. طيب عاوزك تكتب ملاحظة عندك عشان دي مش هتلاقيها في كتب كتير. الملاحظة اللي أنا هقولها: ما معنى كلمة القيد المزدوج؟ ما معنى كلمة القيد المزدوج؟ معناها ايه؟ ان كل عمليتين، كل عملية لها طرفين احدهما دائم والاخر مدين ومتساويين في القيمة. اقولها تاني: القيد المزدوج معناه ان كل عملية لما نسجلها في دفاتر الشركة يكون لها طرفين احدهما مدين والاخر دائم ومتساويين في القيمة، اللي هم الطرفين. يعني لما ترجع للبداية بقى اللي كنا بنقولها، لما اقول لك شركة اتكونت برأس مال 10000 ريال نقدا، الطرفين هم النقدية ورأس المال. انا متأكد ان النقدية اصل، ومتأكد ان النقدية زادت، تبقى النقدية مدينة. ما فكرش بقى في رأس المال، او رأس المال هو الطرف الجاي. بمعنى ثاني، لو انت حددت الطرف والطرفين قول الثاني عكسه. يعني لو انت مثلا
متأكد نقدية زادت ومدينة. يبقى لما اقول لك رأس المال هو ايه؟ قول لي على طول داين. لو انت متأكد مصروف الإيجار مدين، لما اقول لك النقدية هي ايه؟ قول لي من غير ما تفكر داين. يبقى القيد المزدوج هي كل عملية لها طرفين أحدهما دائن والآخر مدين ومتساويين في القيمة. الله يفتح على اللي كتب. الله يفتح عليك. ابتداء بقى من اليوم هتلاقونا دايما كل شغلنا مبني على كلمة مدين ودائن. يعني مثلا لما اجي اقول لحضرتك انا عاوزك بس تقول لي مين المدين ومين الداين في المثال اللي هقوله. شراء مبنى نقدا، الطرفين مين المدين ومين الداين؟ عشان اجاوب على السؤال ده لازم اقول اول مين طرفي العمليه؟ المباني والنقديه. السؤال الثاني اجاوبه لنفسي، طب مين اللي زاد ومين اللي نقص؟ اقول المباني زادت والنقديه نقصت. وامسك طرف من الاثنين واحدده، اقول المباني احد الاصول وزادت اذا هي مدينه. يبقى النقديه من غير ما افكر هي الطرف الدائم. اللي كتب المباني مدين صح، واكيد النقديه هي الطرف الدائم. طيب لو قلت هسالك في سؤال ثاني، سداد مصروف رواتب الموظفين نقدا، انا مش عاوز قيمه يا شباب، انا عاوز مين مدين ومين داين. سداد مرتبات الموظفين نقدا، هنا الطرفين المصروف بتاع الرواتب والنقديه، واحنا متفقين ان اي مصروف ايه؟ مدين. اذا المصروف مدين والنقديه داين. الله يفتح عليك. طب لما اجي اقول لك مكتب هندسي قدم خدمات استشاريه للعملاء بتوعه ب 100,000 ريال وحصل مبلغ نقدا، يبقى مين الطرفين؟ الاتعاب والنقديه. لما اقول لك بقى مين مدين ومين الداين، هات السهل الاول اللي هي الاتعاب، قول الاتعاب دايما، تبقى النقديه في الحاله دي ايه؟ مدين. اوعى تكتب اتعاب مدينه، الاتعاب دايما داينه. او لو انا متلخبط يا شباب، احنا قلنا الطرفين في المثال الاخير هو عباره عن اتعاب والنقديه. انا اديت شغلانه لزبون ب 100,000 ريال وحصلت نقدا، يبقى النقديه اللي في جيبي نقصت ولا زادت؟ زادت. طب والنقديه احد الاصول ولا لا؟ احد الاصول، واحد الاصول لما بيزيد بيبقى مدين، يبقى النقديه مدين، يبقى اكيد الاتعاب دايما. في النهايه انا عارف ان قاعده المدين والداين بتلخبط طالب المبادئ شويه في البدايه، انما انا مليتك 3 قواعد لو سمحت وانت بتحفظهم ما تغيرش المصطلحات بتاعتي. القواعد اللي انا مليتها ايه؟ اي حساب من حسابات الاصول لو زاد يبقى مدين، لو نقص يبقى دائم. اي حساب من حسابات الاصول لو زاد يبقى مدين، لو نقص يبقى دائم. اي اتعاب دائمه من غير ما افكر، واي مصروف مدين من غير ما افكر.
طيب لو قلت لك سؤال تاني، صاحب الشركة سحب، يعني أخذ 5000 ريال من الشركة عشان يدفعهم مصاريف المدرسة لابنه. ال 5000 ريال في الحالة دي زي ما اتفقنا بنقول عليها مسحوبات شخصية. يبقى النقدية اللي في الشركة نقصت ب 5000 ريال. صح يا شباب؟ النقدية نقصت ب 5000 ريال. صح؟ أنا بتكلم عن النقدية اللي داخل الشركة نقصت ب 5000 ريال. صح؟ وهي أحد الأصول تبقى هي الطرف الدائن. الله يفتح عليك. صح زي ما مكتوبة قدامي كده. وتكون المسحوبات الشخصية في الحالة دي هي الطرف المدين. وخدها قاعدة عامة، المسحوبات الشخصية زيها زي المصروفات دايما مدينة. المسحوبات الشخصية زيها زي المصروفات دائما مدينة. ولكن المسحوبات الشخصية لازم تسميها في الاختبار وانت بتحل مسحوبات شخصية. ليه يا دكتور؟ لأنها خاصة، يعني متعلقة بمصروفات خارج الشركة، غير تابعة للشركة، ملهاش علاقة بالشركة. ولكن لما اجي اقول لك سددنا رواتب الموظفين، قول لي الطرفين، مصروف الرواتب والنقدية. سددنا مصاريف الإعلان، قلنا الطرفين، مصروف الإعلان والنقدية. دفعنا مصاريف إنارة بتاعت الشركة، يبقى مصاريف الإنارة مدين والنقدية دائم. خلاص يا شباب؟ إن شاء الله هرفع لكم أسئلة المشاركة هتحلوها إن شاء الله على المحاضرات السابقة يوم الخميس القادم إن شاء الله. اللي بيسأل الأسئلة بتيجي إزاي؟ زي ما هتتدرب على الأسئلة معايا زي ما هتلاقيها في الاختبار إن شاء الله. مش هتلاقيها بنفس المعنى ولا بنفس الأرقام. أنت بتسأل هو الجدول ده بنسأل عليه إزاي؟ فأعطي لك مثال. مثلا بص للجدول اللي أمامك قبل ما أنهي المحاضرة. أعطي لك في رأس السؤال تم تكوين شركة برأس مال 10000 ريال ودعت نقدا بخزينة الشركة. واروح معطي لك 4 اختيارات. اقول لك النقدية مدينة ب 10000 ورأس المال دائم ب 10000. ده الاختيار الأول. الاختيار الثاني اقول لك حاجة ثانية. الاختيار الثالث اقول لك حاجة ثالثة. الاختيار الرابع اقول لك حاجة رابعة. يبقى الاختيار الصح هيكون هو الأول اللي انت عرفت فيه ان النقدية مدينة ورأس المال دائم. اخلص السؤال الصغير ده اسأل سؤال ثاني بنفس الطريقة. اقول لك سداد مصاريف ايجار نقدا بمبلغ 10000 ريال. في هذه الحالة مصروف الايجار مدين والنقدية دائم، صح ام خطأ؟ فتقول لي صح. خلاص يا شباب؟ اخلص بس الاسئله يا شباب بعد اذنكم، وان شاء الله على يوم الخميس القادم هتلاقوها على الموقع ان شاء الله او على المنتدى، او بالتحديد هيبقى موجود مشاركه. هتحله اونلاين، يعني هتحله وانت فاتح الموقع بتاع الدراسه. ونتقابل بقى المحاضره القادمه ان شاء الله.